السلام عليكم. غادي نحاولوا نكملوا لي زيكزيرسيس دو لا باج 34. كنا وصلنا في ليكزيرسيس 3. L'exercice 3, on va convertir chacun de ces volumes en litres et en mètres cubes. يعني عطينا دي فوليوم واحد الاحجام بوحدات مختلفه وحنا خصنا نحولوهم للتر اولا المتر كوب. قلنا المره الفايته كنت راسيت لكم هاد لو طابلو قلنا كاين تنعرفوا انه كاين لو متر، تابعوا لو ديسيمتر، لو سنتيمتر، لو مليمتر، وهادو الاجزاء ديال المتر. المضاعفات كاين الديكامتر والهكتومتر والكيلومتر. اي بويسك هنا كنهضروا على لو متر كوب، يعني متر على بويسونس 3 سي ان فوليوم. كنقسموا كل كاس كنقسموها على كل كولون كنقسموها على 3. مثلا لو متر كوب كنقسموه على 3. واللي خصنا نعقلوا عليه كما شرحت لكم المره الفايته هو ان 1 سنتيمتر كوب كيساوي لنا 1 ملي لتر. دونك في الوحدات ديال سنتيمتر كوب غادي نحط 1 ملي لتر، وغادي نتم غاديه كنصوب الاجزاء والمضاعفات ديال اللتر. دونك الا كان عندي الملي لتر هنا، شنو اللي قبل منه؟ السنتيلتر، الديسيلتر، اللتر، وغاديه هكاك. كنا حولنا الحصه الفايته عطينا 30 ملي لتر. دونك 30 ملي لتر غادي نحط الوحدات في الملي لتر. غنحط صفر هنا وغادي نحط 3 هنا. بغيت نحول هاد 30 عفوا هاد 30 ملي لتر بغيت نحولها لمتر كوب واللتر، نحولها بعدا اللتر. دونك خصني نجي حتى لا كولون اللي فيها اللتر. دونك غادي نزيد بالاصفار، نكمل بالاصفار. دونك وصلت البلاصه اللي فيها اللتر غادي نحبس، خصني ندير هنا فاصل. لا دونك 0.030 لتر. نحاول نكتبها فشي بلاصه كيف كطاغ عندي هنايا. إذن 30 مليلتر إيكال كوا؟ إيكال 0,03 لتر. 0,03 لتر هي 3 مضروبة في 10 أس ناقص 2 لتر. دابا هاد 30 مليلتر بغينا نحولوها لمتر كوب. دونك خصني نتم جايه بالاصفار حتى نوصل للوحدات ديال المتر كوب. دونك نكمل 0 0 0 وصلت للوحدات ديال المتر كوب. صافي غنحبس وغندير فاصل. لا دونك هاد 30 مليلتر غتساوي لنا هي 0 شحال من 0 1 2 3 4 1 2 3 4 عاد 3 متر كوب. نكتبوها الكتابه الصحيحه غتساوي لنا هي 3 مضروبه في شحال؟ 1 2 3 4 5 3 10 أس ناقص 5 متر كوب. فيما يخص العدد الثاني 45.5 ديكا لتر. 45.5 ديكا لتر. دونك الفاصله غادي تكون في الديكا لتر. الديكا لتر هي هادي. دونك غادي ندير هنا 5 وهنا 4.5. دونك هذه 45.5 ديكا لتر. بغيت نحولها لاش؟ بغيت نحولها لتر. دونك خصني نكحاز لهنا، خص الوحدات يكونوا عندي في اللتر. الوحدات في اللتر دونك خصها تحيد الفاصله من هنا، غتولي عندي هي 455 لتر. دونك 45.5 شنو ديكا لتر شنو كتساوي ليا؟ هي 455 لتر. وشحال كتساوي بالمتر كوب؟ بالمتر كوب دونك خصني نزيد حتى نوصل للوحدات ديال المتر كوب، يعني لا كاز الاولى، يعني لا كولون الاولى ديال المتر كوب. دونك غادي نزيد صفر وندير الفاصله. دونك كتساوي لي 0.455 متر كوب. نحاول نكتبها هنا تتساوي ايضا 0.455 متر كوب، اولا كتساوي ليا هي شنو؟ هي 4.55 10 أس ناقص 1
متر كوب. نتمنى يكون كيبان لكم. ما عرفتش الكاميرا واش خدامه مزيان ولا لا. المهم بالنسبه للعدد الثاني عندي 300 هكتو لتر. دونك الوحدات غتكون في الهكتو لتر. فين هو الهكتو لتر؟ عندي هنا هو هذا. دونك غنحط صفر. الوحده ديال 300 هي صفر. دونك 0.03. دونك هذه بغيتها هاد 300 هكتو لتر بغيتها باللتر. دونك خصني فين هو اللتر؟ جا هنا. دونك غنكمل بالاصفار. دونك هي 30,000 لتر. دونك 300 هكتولتر 300 هكتولتر تساوي ليا هي 30,000 لتر. هي ايضا شنو هي 3 في 10 أس 1 2 3 4 أس 4 لتر. وبغيتها بالمتر كيوب. دونك خصني نمشي للوحدات ديال المتر كيوب وندير الفاصله هنا. دونك غتولي عندي هي 30.0 هكتو لتر متر كيوب. دونك هي 30 متر كيوب ايكال 30 متر كيوب. بالنسبه للعدد الثاني 0.35 سنتيمتر كيوب. دونك الفاصله غتكون في السنتيمتر كيوب. سنتيمتر كيوب الوحده ديالو هي هذه غتكون فيه الفاصله. وشنو بغيت انا؟ بغيت 0.35 سنتيمتر كيوب. دونك الصفر هنا و35 هنا هي 0.35. بغيت نحولها للتر خصني نكمل تنوصل للتر. دونك غنكمل بالاصفار 0.0 فاصله. دونك غتولي عندي هاد 0.35 سنتيمتر كيوب 0.35 سنتيمتر كيوب. شحال كتساوي ليا باللتر؟ كتساوي ليا هي 0.00035. دونك 0.00035 شنو لتر. كتابة صحيحة هي 3.5 شنو 1 2 3 4. دونك 10 أس ناقص 4 لتر. وبغيتها بالمتر كيوب. دونك خصني نزيد حتى نوصل للوحدات ديال المتر كيوب. دونك غادي نكمل بالاصفار. الوحدات ديال المتر كيوب هي هذه. دونك كتساوي ليا أسي. اذا هي نقولوا 3.5 ولكن أس شحال من عدد؟ 10 على بويسونس كوا 1 2 3 4 5 6 7. دونك 10 أس ناقص 7 شنو متر كيوب. بالنسبة للعدد الآخر هو 30 نو هذا إكزارسيس آخر. إكزارسيس 4 في لي كونفرسيون سويفونت تقريبا بحالو. 30 مليلتر بغينا نحولوها لديسي لتر. دونك غنحطو 30 مليلتر غنحطو الصفر في الميلي لتر. ها هي الميليلتر هو هذا. دونك غير هاد الطابلو الا عرفت نطراسي هاد الطابلو وعرفت لاستيوس ديالو هو انني نعقل على ان 1 سنتيمتر كيوب كيساوي ليا هو 1 مليلتر. صافي راني الشيء الاخر كاع لي كونفرسيون اللي طلبوا مني تيجوني ساهلين. عندي 30 مليلتر. دونك الوحدات تكون في المليلتر 30. هذه 30 مليلتر بغيت نحولها لديسي لتر. دونك فين هو ديسي لتر؟ هو دونك خصني نكمل صفر وندير فاصله. دونك 30 مليلتر اكزرسيس الثاني هذا 30 مليلتر شحال كيساوي ليا؟ هو 0.3 ديسي لتر. 0.3 ديسي لتر اولا هي 3 10 أس ناقص اش تيبان لكم ولا لا ناقص موان 1 3 10 على بويسونس موان 1 ديسي لتر. شنو طلبوا منا تاني؟ طلبوا منا ب 1.5 لتر نحولها لسنتي لتر. 1.5 لتر. دونك الفاصله غتكون في اللتر. غيكون واحد هنا وغتكون 5 هنا وهادي 1.5 لتر. بغيت نحولها للسنتي لتر. دونك غادي نكمل بالاصفار حتى نوصل للسنتي لتر. ها هو
دونك هي 150 سنتي لتر. دونك 1.5 لتر كتساوي ليا هي 150 اشنو دي سنتي لتر. سي عندنا 45 ديكا لتر غنحولوها لميلي لتر. 45 ديكا لتر دونك 5 غتكون في الديكا لتر. غنرجع للطابلو ديالي. الديكا لتر هي هادي نحط فيها الوحدات اللي هي 5 وهنا غتكون العشرات اللي هي 40. بغيت نحولها للتر دونك نكمل بالاصفار هي 450 لتر. دونك 45 ديكا لتر 45 ديكا لتر كتساوي هي 450 لتر. وغادي هكاك. المهم اون فوا نعرفو نرسمو هاد الطابلو صافي كيما قلت قبيله اي كونفرسيون كيجيني ساهل. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني وديروا ليا جيم وتخليو ليا كومونتير فيه ملاحظات سلبيه ولا ملاحظه ايجابيه. وشكرا.